رابطنا ما عرفناش نقابل استاذنا محمود درويش امبارح، فالنهارده كان لازم نقابل حضرتك ونعرف منك بعد غياب 3 سنين العودة كانت ازاي؟ شوفي حضرتك، الحمد لله رب العالمين. انا من النوع اللي هو الصبور، ودايما الامل عندي ما بفقدوش ابدا في حياتي. دخلت على فكرة الدكتور خالد وهو رئيس البيت الفني قبل ما يبقى رئيس الأوبرا، وقلت له أنا بقالي فترة ما خدتش حفلات في أوبرا اسكندرية. قال لي عايز تعمل حفلة في اسكندرية؟ قلت له عايز أعمل حفلة في اسكندرية. قال لي خلاص اعمل طلب وقدمه وإن شاء الله تعمل حفلة في اسكندرية. اليوم اللي رحت أسأل دكتور خالد على إني أستأذنه أعمل بانر في أوبرا اسكندرية، هو نفس اليوم اللي بقى فيه رئيس الأوبرا. الله، أول ما دخلت له جميلة. أول ما دخلت له يعني بكل تواضع وبكل بساطة وقف سلم عليا وقال لي حفلتك بتاعت يوم الجمعة ده عايز البانر؟ قلت له عايز أعمل بانر. قال لي خلاص مفيش مشكلة، خلاص اعمل البانر بتاعك وإن شاء الله لو فيه نصيب وأنا كنت في اسكندرية أحضر حفلتك. قلت له كتر ألف خيرك يا دكتور، سلمت عليه فعلا ومشيت. دي ادتني شحنة حلوة قوي إن أنا لازم أعمل حفلة زي ما بيقولوا كده تكسر الدنيا، عشان خاطر يبقى ليها مردود إن الراجل اللي رشحني للحفلة يعني أنا كنت قد المسؤولية ديت. وعملت بقى برنامج، قلت أعمل برنامج يبقى فيه عبد الحليم حافظ، بما إن إحنا بنمر بشهر مارس في ذكرى عبد الحليم، وفي نفس الوقت قلت عبد الحليم مع الكبار. الكبار اللي هم مين؟ اللي هو في اعتقادي أنا اتربى على يعني مدارسهم وأصواتهم وفنهم. عبد الوهاب، فريد الأطرش، دول جيلي، ومحمد فوزي، دول أجيال كانت سابقين على عبد الحليم حافظ. وعبد الحليم حافظ أنا متأكد 100% اتأثر بيهم وبمسيرتهم الفنية. عملت عبد الحليم الغالبية من الأغاني عشان إرضاء للناس إن دي ذكرى عبد الحليم برضو، واخترت حاجة لعبد الوهاب يعني شيك كده بأسلوب يعني زي ما بيقولوا إيه، عبد الوهاب عامل أنا والعذاب وهواك، لحن غربي شرقي، واخترت الفريد الأطرش. ومع عبد الوهاب كمان على فكرة موسيقى النهر الخالد كانت رائعة في البداية فعلا. ودي كان مهم قوي على فكرة. فريد الأطرش اخترت له غنوة لحد ما خفيفة وغنوة دراما. قلت أعمل له ما انحرمش العمر منك، وأعمل له بنادي عليك. وفعلا كان الريpertoire امبارح كان مزيج من الأغاني الوطنية والرومانسية والمبهجة واللي كانت برضو مرتبطة بمناسبات معينة. ده صحيح. كذلك اخترت الفوزي. طبعا احنا عارفين ان فوزي ده بونبوناية الموسيقى العربية، مفيش كلام يعني، حبيبي وعناية. اما عبد الحليم بقى اللي هي الحفلة على شرفه، يعني شرف ذكراه، اخترت له من كل الوان الغناء اللي غناها، العاطفي، الرومانسي، التعبيري، التطريبي، القصيدة، الشعر، الغناء الوطني. بالظبط فعلا. كل الحاجات دي عبد الحليم عملها. أنا اخترت بالأحضان الوطني، قصيدة شعر، قصيدة حبيبها، شعر كمال الشناوي. الرومانسي طبعا جواب حبيبي الغالي من بعد الأشواق. اخترت الغنوة نقول ايه الشعبية الشيك العاطفية، على حسبي وداد قلبي، وجانا الهوى جانا. وفي غنوة انا بعتبرها عاطفية شعبية برضو ايضا، اللي هي التعبيرية، اللي هي الويل الويل.
وحضرتك كنت بسلاسة شديدة بتنتقل من أغنية لعبد الحليم، فنلاقي عبد الحليم لفريد على طول، ونلاقي فريد قدامنا، وده لقى استحسان الجمهور امبارح كتير قوي. وحضرتك شفت طبعا قد ايه كان يعني الجمهور متشوق لفن جميل راقي. شوفي حضرتك يا استاذه منى، في حاجه مهمه جدا هنا لاي فنان مطرب بيغني. انا عاشق عبد الحليم، تمام، وزي اي فنان، زي الجمهور، زي اي حد بيحب عبد الحليم حافظ. ولكن عندما اغني لعبد الحليم اغني من خلال تكويني الوجداني انا الشخصي. كذلك لما باجي لغني عبد الوهاب بنفس الحكايه، اتعايش برضو الغنوه تخش جوايا وتخرج من محمود درويش بصوت محمود درويش. فريد الأطرش كذلك، اللحن يخش جوايا وانا اتعايش معه ويخرج بشكل محمود درويش واحساسه ووجدانه الخاص بيه هو. اوكي. اللي هي تراكمات الخبرات اللي انا اكتسبتها من الغناء في الموسيقى العربيه بيبان لما بغني لحن لاي فنان من دول. عبد الحليم، لو انا غنيت عبد الحليم يقولوا لي الله ده انت قريب من عبد الحليم. بالظبط. غنيت لفوزي يا ده انت قريب لفوزي. فريد كذلك، عبد الوهاب كذلك. لا دي بتبقى معايشه. معايشه، مش بحط نفسي في قالب واحد فقط، مش تقليد لكن معايشه. مش تقليد. ايوه، ان انا احساس عبد الحليم ومعايشه بس. لا اوكي. لا، لو انا شاطر تبين شطارتك في ملعب اخر، في مدرسه اخرى. عبد الوهاب، فريد الأطرش، مختلفه. ده مهم. طيب احنا عايزين ناخد كده نغير او ناخد راحه زي الراحه في الانتراكت ونقول بقى الفنان محمد درويش. محمود سوري انا اسفه، الفنان محمود درويش. انا سوري كده بقى، انا خصم منك بقى كده. يتخصم مني على طول، انا اسفه. مين هو بقى الفنان محمود درويش؟ عشان في ناس كانت امبارح كانت بتحضر لحضرتك لاول مره، وسمعت حد يقول لا ده احنا لازم هنحضر له على طول. فممكن بقى نعرف مين هو مسيره الفنان محمود درويش. ايوه شوفي حضرتك، انا خريج ليسانس اداب عين شمس، قسم فلسفه وعلم نفس. درست سنتين في المعهد، قسم الحر، معهد الموسيقى العربيه، القسم الحر. خدت فكره، واخد بال حضرتك، المرشحات والادوار والتقاطيع درست ليه بقى؟ يعني حضرتك يعني دي كانت موهبه، ولا حد في البيت كان بيمارس الغناء، ولا انت كنت بتحبه يعني لا انا كنت بغني في الجامعه، وكنت بغني وانا صغير كمان على فكره. اوكي. من صغري كنت بغني. وكنت بغني من اصعب الحاجات، كنت بغني لأم كلثوم. لكن كنت بتغني لوحدك؟ قصدي ما فيش حد في البيت بيغني ولا لا، كان هم كانوا بيشجعوني، لكن ما كانش ما كانش في حد بيغني. لا كملت بقى يعني غنيت في الجامعه، ودخلت مسابقات الجامعه، وخدت مركز اول على جامعات مصر كلها في الغنى. وقدمت في فرقه عبد الحليم نويره. تمام. لاني كان مدربي كان مطرب في فرقه عبد الحليم نويره، فلما سمعني الله يمسيه بالخير استاذ مصطفى احمد، وده هو كان مطرب في فرقه التراث كمان عندنا في الاوبرا. كان مدرب حضرتك في الجامعه؟ كان مدربي في الجامعه. طبعا وليه فضل طبعا، وجهني توجيهات مهمه جدا، وقال لي صوتك ده يعني يغني كل حاجه. حقيقي قال لي يغني العاطفي، يغني الدراما، يغني كل حاجه، صوتك عريض، قماشه عريضه يعني بيقولوا يعني وكده اهوت. بعد الجامعه الدكتوره رتيبه حفني عملت فرقه اسمها الفرقه القوميه للموسيقى العربيه بقياده المايسترو سليم سحاب. تمام. انا قدمت وسمعوني الاثنين. اول غنوه غنيتها في الفرقه للاختبار كانت بفكر في اللي ناسيني. المايسترو سليم من عشاق عبد الوهاب. تمام. بقى معجب جدا جدا. وقال لي الدكتوره رتيبه ده سوليست اساسي عندي. والمايسترو سليم سحاب مش بسهوله ابدا، حد يعني دقيق جدا في اختياراته جدا، وهو فنان بالفطره. بجانب دراسته
للقيادة في روسيا 15 سنة مايسترو سليم سحاب في روسيا. ومن ساعتها بغني أغاني فردية مع المايسترو سليم سحاب. اشتركت بقى في ذكرى عبد الوهاب، وفي ذكرى فريد الأطرش أغني له، وفي ذكرى عبد الحليم حافظ، وفي ذكرى محمد فوزي، وكل فنانين العمالقة اللي احنا تربينا على فنان. لحد ما حد من الأوبرا شار عليا إن أنا أعمل فرقة خاصة. محمود، أنت بتطلع مثلا مع المايسترو سليم سحاب بتقول غنوة واحدة بس. بتقول غنوة واحدة بس. في عز الاندماج بتاعي مثلا لما بخلص اسمع تصفير، طب ما نسقف بدون زغروطه وبدون تسقيف، بدون زغروطه اسف، وبدون تصفير صفاره. دي كومنتات حضرتك على يعني ما كنتش حابب اللي حصل امبارح. وكمان حاجه في الفواصل بين كل اغنيه واغنيه لما الفرقه بتسكت بسمع كلام بصوت عالي كتير يكلموا بعض، صح، صوت عالي. فده يعني نفسي ومنى عيني ان ده يعني يهذب عند القله من الجمهور، يفكر قبل ما يتصرف. اللي بتزغرط دي يا ريت يعني تمسك نفسها. ما فيش داعي للزغروطه في مسرح دار الاوبرا لانه ما يليقش مع التصرفات دي. كذلك اللي بيصفر، هل ده لو فكر شويه انا قاعد في الاوبرا ينفع اصفر؟ هيراجع نفسه. سوري، يعني انا مش قاعد على قهوه عشان اصفر. مش هصفر. لا في قهوه ولا في نادي ولا في فرح. هو النادي مش هيصفر فيه الحقيقه كمان. متهيألي بالظبط. يا ريت الحريه يبقى لها قيود شويه على حسب. انا ما شايف ان غالبيه اللي قاعدين ما بيحبوش التصرفات دي، فانا لازم اكون زيهم. لازم اكون زيهم. وكذلك الكلام والرغي الكتير اثناء الغنوه وفي البريك اللي هو بين الغنوه والغنوه، لا ده برضو انا بعترض عليه. يعني استاذ محمود، يعني الزغاريت والكلام والتصفير لا يعني ما بيساعدش الفنان. حضرتك هو بتقول لا يساعدك، يمكن يعمل لك نوع من التشتيت. انا ممكن ابقى مبتسم ولكن جوايا رافض. تمام. لاني الغالبيه اللي قاعدين لا يمكن اوري لهم ان انا يعني متضايق، لان هم ما لهمش ذنب. يعني احنا بنعتذر ان حصل اللايف اتقطع في النص، ف ما بقاش جزء من السؤال. كان السؤال قبل ما اللايف يتقطع ايه كومنتات حضرتك، لان انا كنت عارفه ان حضرتك عندك كومنتات على حفله الامس، غير طبعا الترحيب الحار بالجمهور ومحبتك للجمهور وحب الجمهور لك. مفيش كلام، يعني حاجات يعني على قد ما انها بسيطه ولكن مؤثرة. دي مؤثره جدا جدا. طيب انا بقى استاذن حضرتك، عايزين خاص لجروب الأوبرا بيتنا لو ممكن، يعني النهر الخالد لعبد الوهاب ممكن. ما اعرفش اختياري ايه بقى، صح ولا لا، بس انا شايفه ان في اعضاء كتيره بيحبوها. بالعكس اختيار جميل يعني. اتفضل يا استاذ محمود. مسافر زاده الخيال والسحر والعطر والظلال، ظمآن والكاس في يديه والحب والفن والجمال، شابت على أرضه الليالي وضيعت عمرها الجبال، ولم يزل ينشد الديار ويسأل الليل والنهار، والناس في
حبه سكارى هاموا على شطه الرحيب آه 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 على سرك الرهيب وموجك سائب الغريب يا نيل يا ساحر الوجود. الله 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 الله. استاذ محمود نورتنا وميرسي لحضرتك، ونتمنى بقى وعد ان قريب يكون في حفله تانية لجمهور اسكندريه. ونورت مسرح اوبرا اسكندريه بالامس، كلنا كنا سعداء جدا جدا بوجود حضرتك وبالاغاني المنتقاه بعنايه في البرنامج. شكرا لحضرتك يا استاذ محمود. شكرا ليكي انت كمان، وحقيقي انا فخور بالجروب اللي حضرتك عملتيه. كل اعضائه ناس من المتذوقين امتياز. كل جمهور اسكندريه العظيم اللي انا شفته امبارح وانبسطت، وكنت في منتهى السعاده وكنت في منتهى المتعه من نقول ايه، من كم المحبه اللي احاطوني بيها سواء في اثناء الحفله او بعد ما خلصت الحفله. شكرا ليك يا موني، الف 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 شكر. منورنا يا استاذ محمود، ميرسي جدا لحضرتك. شكرا يا فندم. شكرا جزيلا.